يا جماعة أنا كنت جاية عند عمه، بس الله يرزقه اجوا لعنده زباين، فأنا ناطرة الزباين ما يخلصوا رح أجي فاجئه سحبه كرت. ما إذا بيعرف البرنامج ولا لا، بس ننطر شوي. هلا راحوا الزباين، بس عمو راح مع الزباين. هون رولنا. مرحبا عم اسحب كرت، اسحب لا لا. يا سلام شلون الحظ الحلو. خلينا نمرق السيارة. تمرق. مرحبا مرة جديدة. اسحب كرت. اوف اوف اوف، ورجيها ورجيهم حظك. عم رح اعرفك على شو هذا، ليش قلت لك اسحب كرت. نعم. طب شو خطر لك اول شيء؟ ما خطر لي. ما خطر لك؟ ما خطر لي شيء والله. طيب. نعم. طيب طلع لك 600,000 وطلع لك كرت free كل الالوان، يعني بدنا نروح نشتري كل شيء على بالك يا عمو بمبلغ ال 600,000، وهالمبلغ مقدم او هي الحلقة برعاية تطبيق لونكس. هذا تطبيق. شكرا. تطبيق محاماة، تنزله على الموبايل، واي مواطن او اي محامي عنده اي استشارة بيلاقيها بقلب هذا البرنامج، فيه كتير ميزات تانية. إن شاء الله. طيب شو؟ نشتري شوية أغراض لبيتنا. نزلوه تعرفوا عليه، كتير حيفيدكم. شو اسمك؟ آدم علي أبو سيام. آدم علي أبو شو؟ طيب؟ أبو سيام. أبو سيام؟ شو هالاسم؟ أول مرة بسمعه. أختي حواء. وين وين شلون بدي أعلق؟ طيب معلش شوي عمو. أبو سيام؟ شو يعني سيام؟ صيام رمضان يعني كلمة. هذا أول مرة أسمعه، مو غريب؟ غريب علي. أختي حواء وأختي مريم وأخي جبريل. حلو. شو عم تبيع؟ والله شوية زينة. أنا بموت بالزرايع. تكرم وبالورد. تكرم، شو بدك تكرم؟ لا عندي رح آخذ. بدي شم. شمي ريحة. شو أني هي؟ ريحة نعم. شلون الطخيل عندك؟ لا عاملينها هيك. اوه. وفي عندك قرنفل كمان، قرنفل هذا على كيفك. هدول العطرين. وفي عندك العطرة هاي مع الشاي. حلو. معنا صورة؟ معنا أكيد. bye يا قمر. طيب شو بدنا نجيب؟ بنجيب الاغراض للبيت. المصور ليه كله قد بعيد؟ سمعتوه قال لي انه مالك فيها. المهم شو؟ لا ما بصير. بصير عمو؟ ما عاد بدي هلا نجيب اصور. شيء اغراض للبيت، والله في حاجة للبيت بدنا نسمنه والزيت والله. تكرم إذا عينك. الله راد. تكرم عينك. تأمر. كتر تفضل. خيرك. وين في محل؟ ليك هون شوفوا. في خلص يلا تفضل. يعني. عم على طول يعني من الاول بتشتغل انت بالزراعة؟ كل يوم كل يوم انا بطلع. الاسعار؟ الاسعار عندنا ب 10000، يعني رخيصة الحمد لله. ايه الحمد لله. لا عندنا 20000 العطرة هاي كبيرة، بتصير عندك شجرة كبيرة. هي؟ ايه هاي. ولا ريحة؟ هاي إلها ريحة نعم، بنحط مع الشاي مع رز بحليب. وعندك هاي ميرمية. حلو. وشاشة وسجادة. سجادة. سجاد نعم. فيني افهم عمو ليه مو متابعني وما بتعرفني؟ والله ما لانه منفضل بالشغل، يعني من شغل البيت، من البيت للشغل، والله ما عم بتابع، مو يعني بتابع انا، بس انه يعني فضل قلة فضل، شايفة على الاستراد. مين عايش معك؟ والله اخوي وجوز اختي قاعدين بالبيت. اخوك كلاتنا. وجوز اختك؟ عايشين معنا كمان غير مرتي واولادي. غير مرتك واولادك. طبعا. طيب فينا نسندها هون، مو إيه هذا اللي نسندها. قصدك عليه؟ ما بعرف، حيلا شيء حيلا شيء. طيب خليني اساله اذا فينا نصور عنده. ابو ادم ابو محمد. ابو شو؟ ابو شو؟ ابو محمد ادم. ابو محمد؟ لك قلت لي اسم غريب من شوي. ادم ابو سيام ابني. ابو سيام. انا ابني اسمه ابو محمد. سيام. سيام ولا محمد؟ ابني اسمه محمد. ايه انت سيام. انا ادم ابو سيام. انت سيام. طيب بدي ناخذ سمنه وزيت وزيت. اول شيء. حاضر حجيب لك اياهم انا معنا. ماشي تكرم عيونك. هي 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 هي. ما بعرف يعني انسي، ما بعرف يعني ظريفة. في قطان، في قصير، أيوة، في روابي. قيطان اسمه؟ قيطاز. قيطاز ما في نون. بسكليتة ما في؟ بسكليتة. سمنة الخضراء. شو بسكليتة؟ بسكليتة، سمنة بسكليتة. عن جد في سمنة اسمها بسكليتة؟ بسكليتة. والله هيك اسمها؟ أنا ما طلعت. اسألي عنها. لا لا ما في. لا عم يمزح معي مقفل. لا والله لا والله في أنا ما بعرف. في سمنة اسمها بسكليتة ظريفة ظريفة. عن جد؟ اي والله. أنا طيب أني وحدة؟ هاي الصفرة، كيف الصفرة؟ هاي؟ هاي التحتانية. هي؟ ايه. حاضر. يعني زين. هيك حالك. شو في عندي؟ حلاوة بتحب؟ ايه واحدة. حلاوة، طحينة؟ واحدة يسلم. شوكولا؟ لا لا، بدنا شاي سكر بس. معجون؟ لا لا. شو هاد معجون؟ شاي سكر. ايه حاضر، بس قصدي خلينا نمشي بترتيب، حجيب لك شاي سكر. بس حاجة. يلا هون ما بدك رز؟ لا ما بدي. ما بدك رز؟ عندك ولا ما عندي. بدك الباقي ولا شو؟ عندي بس ما بدي. عندك، حاضر. كبيرة ما؟ ايه شاي كرزيو. هذا ما في عندك أكبر من هيك؟ لا. يعني بس عندي فرد. طب حاخذ لك تنتين. ايه عمو؟ ايه لا ايه. طيب شو كمان؟ كيلو سكرية سكر. وين؟ شو عم؟ هي كيلين سكر. لا لا برا. متأكد ما بدك رز؟ لا لا عندي. بيض؟ لا عندي. شو ما فينا أحمل يعني. ما في محل بس. ما في كان في قهوة، قهوة واحدة. أي؟ شامي. الشامي كبيرة صغيرة؟ صغيرة. حاسة حالي بياع عملية. هلا أنا بدي دقهم. ايه. في طائر النورس حلق، مو دبانة اجت بوشي. تذكر تذكر عمو. واحدة من صغيرة مرتديلا هيك. طيب هي مرتديلا، شو كمان؟ ما بدي شيء لأن في بدي أجيب باقي أغراض برا. بدك تجيب أغراض غير من هون؟ نعم. شو بدك تجيب؟ الزرع عندي محتاج إيه. يعني للبسطة. للبسطة. اه فهمت عليك. طيب بدك سائل جلي، دواء، غسيل قبل ما نطلع؟ اكيد هدول هن. طيب يلا خلينا نمشي العالم بعدين نحسب. انا انا بعرف بعرف. انا مطاطا انه تاركه عشان ماشي. انا بدي اقضي غير بدون شيء. ايه ايه انا بدي بدون شيء. يعني بدك تشيليه بدك هذا ما. ايه وين بدي؟ ايوه على الباركود ورا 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 ورا. ايوه. ها. تمام دق دق. دقيت؟ ايوه. طيب ايوه بتعرف انه انا اذا بشتغل عندك. أيوة. مستحيل شو اسمه؟ ماشي. كثير مبسوطة بدي اترك الشركة. مني ما بستغنى عنك. قلهم قلهم عمو بيستغنوا بيستغنوا. فرجيني. ايوه عشت. يا سلام انتم مستعجلين تروحوا شيء؟ في زباين يا جماعة بس معلم سايريني هن هيك. ايه يلا وين؟ شعور حلو على فكرة لما تعمل تن. ايوه ايوه. حسيتك عم تصايرني وانت عم تكتبون. لا. ياي خلصوا خلص قد ايه؟ ايه اعطيني لاشوف لك اياها. ها هات يلا بس نخرج هي الفاتورة. اعطيني وحدة بدق وحدة، حط الثانية هون عشان ما تحملها. حطها. هات يعني بدك حط الجهاز لحاله. خذ. ايوه. وين اعطينا كيس يا مي من عندك. ايه الوحدة 10، ثنتين ب20. تفضل يا عم. والله هي ولد لسه ما بدي يجيب الكولا، استني. لا خلي بس هدول. رحت مع هون. اعطيني كمان واحدة كبير. هدول 265، اعطيني المصاري يا مصور. عم تعدلنا 265. ان شاء الله. هي 40، هي 50، هي 60، هي 70، هي 80، هي 90، هي 100. شو والله هيك. خلصت عدهم سريع عمو، هدول 200 حاسبهم. ناقصين شوي. 160. 160. قديش بتاخذ؟ اعطيه 100 هلا و5، 105. 105. سبق له 105. هات 5 اذا بدها، بعدين عد 100. ايوه. شقة الخمسة. لا ما بتنشق. قديش صار هاي؟ هي 10. هاي 4. هي 10. 4. 30. 4000. اي 40. اياها. 50. هات 4000. 60، 70، 80، يعطينا 90. كثير حلوة الشغلة يا جماعة، أحلى من التصوير. هاي 100. طيب 100% مزبوطين. سلم ايدك، كلك ذوق، ما قصرت. يعني اساعدك. ايه ساعدني، انا بساعدك وانت بتساعدني. يلا. عمو هون عم يقول لي انه هو عم يربي ايتام ومعه بطاقة وهيك، بدي ارجع لعنده هلا. احضروا الحلقة اللي بعدها، غالبا رح اخده، بس عم اقول له رح خلص تصويري. ما هي شو في؟ عم يزمروا، عم يزمروا، ما بأثر. لا، هون شو؟ تمام يا عمو. تمام يا ستي. قد ايه معك هلا انت؟ والله ما بعرف. اعطيني لله. ما عديته لسه. هدول 235، بدي من عندك 100. ما هي 100 قبل ما تصير خناقة. خليني اودعك عمو، انا كثير انبسطت معك، ان شاء الله بتصرفهم بالهنا، الله يرزقك يا رب. معنا باي صغيرة لهون. باي. نحن بعالم موازي.